السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافيه يا رب العالمين. اليوم جيتكم بكارنتيكا بجميع اسرار نجاحها بطريقة سهلة وبسيطة، وراح باذن الله كاع تنجحوا فيها وما تزيدش تخسر لكم وتجيكم ما شاء الله. روحوا في طريقه العمل. نبدو بسم الله. جيبي هنايا اناء، هنايا غادي نستعملوا كيس تاع 250 غرام. انا استعملت هذه رومانيسا، النوعية بزاف مليحة، صدقوني انا نخدم غير بيها. نفرغ كاع محتوى هذاك الكيس اللي هو 250 غرام. في 250 غرام هنايا غادي تشوفوا واش غادي نديرو. غادي نديرو مغرف صغيرة ملح ومغرف كمون. اذا بغيتي ديري الكمون تاعك ديريه، اذا ما بغيتيش معليش من بعد رشيه، بصح راح يحدث فرق كبير في الذوق، راه تجيب ما شاء الله. غادي نديرو حبه بيض كاملة، وغادي راح نديرو 4 مغارف زيت، 4 مغارف ولا 5 زيت. انا كي عبرتهم جاولي نص كاس تاع الشاي، هذا الكاس الصغير. دروك في 250 غرام تاع حمص ولا كارنتيكا غادي تدينا لتر ونصف من الماء. راكم معايا حد الان؟ خطوات بزاف سهلة. ونقول لكم حاجة، في الوقت اللي تكونوا توجدوا فيه هذا الكارنتيكا تاعكم، شعلوا الفرن تاعكم ولا الكوشة، خلوه يحمى غير ربع ساعة، 20 دقيقة، شحال ما شعلتوه من قبل راح تعطيكم نتيجة مليحة. لخاطرش السر من اسرار النجاح تاعها حتى برا يخلوا الكوشة تاعهم ولا الفرن يكون بزاف حامي. انا راح نضيف نصف كيس، نصف لتر ماء، عفوا، تاني تولي عندي نصف لتر ونصف من الماء في 250 غرام حمص ولا كارنتيكا، كيس تاع ديك الخليط اللي درنا. راح نخلط هاد المكونات تاعنا بطريقة سهلة بزاف، ماشي حاجة واعرة. خلطيهم حتى تحسي كاع المكونات تاعك اندمجوا، تكون الفرن تاعك شعلته من قبل، وراكي تخلطي هنا في المكونات تاعك. جيبي السني تاعك تاع الحديد اكيد، دهنية بشوية زيت وراح تفرغي فيه الخليط. ماشي حاجة واعرة نهائيا، بالعكس هي بزاف سهلة. المهم هو تحترموا كمية الماء، لاخاطش كون ديروا كمية الماء قليله راح تنشف معاكم، كي تنشف معاكم راح تجيكم ديك الطبقة اللي يابسة. بصح في 250 غرام لتر ونصف من الماء تجيكم ما شاء الله قوامها يجي كريمي. انا ما نكذبش لكم، ما نخليهاش تريح، نطيبها مباشرة. تبغي ديريها ما قبل ساعة وتخليها تريح ثاني تعطيك نتيجة مليحة، بصح في كلتا الحالتين راح تعطيكم نفس النتيجة، حتى انا جربتها. شوفوا انا بغيت نوريكم هنا كي تولي بهذا الشكل هنا بالقوام، تولي هكا دير لكم فقاعات، خرجوها عفوا شعلوا لها من الفوق. شوفوا هاي الكارنتيكا تاعي بعد ما طابت، كي تجي شابه، تجي ما شاء الله بنه وشكل، وكي تشوفيها تسخفي عليها والله العظيم. صدقوني ان ذوقها رائع، جربوها ما راحش تندموا عليها باذن الله. شوفوا هنا كيفاش دايرة، شفتوها كيفاش تقولي فرماج، ما تقوليش كاع باللي كارنتيكا، ما فيهاش نهائيا هذيك الطبقة التحتانيه اللي ما نبغوهاش. هاي اللي كاينه الكارنتيكا تاعنا في النتيجة النهائية. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم.